السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جبل الربع المسكون بقوته الباهرة وأسبغ علينا نعمة الإسلام بقوته القاهرة، والصلاة والسلام على الرسول الهادي والمنير وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. رئيس الاحتفال الموقر وزملائي في الدروس والذين حضروا في هذا المجلس، إني أحظى بإلقاء خطبة عربية وجيزة على رؤوس الأشهاد حول موضوع الإسلام، فالرجاء منكم جميعا أن تنقطعوا إلى كلامي والدعاء لي بالفوز التام. أيها الإخوة في الله، ألا تعلمون أن نعم الله تعالى وآلاءه كثيرة على كل من خلق في هذا العالم؟ إذا نريد أن نرد على الله تعالى لا نقتدر على هذا، كما صرح جل وعلا في التنزيل العزيز: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. فيتوجب علينا أن نعلم حق العلم بأن ذكر نعم الله تعالى من شكره. فعندما نذكر الله تعالى الذي خلق السماوات والأرضين، يتزمن هذا الفعل شكر الله القدير الجبار. وحينما ننسى آلاء الله تعالى نكفر، فالعباد لا يلائم لهم أن يكفروا الذي خلقهم ومنحهم العقل والزان والأعين والأيدي والأرجل والأعضاء الكثيرة التي تجدي نفعا في كل أوان. عندما نكفر الرب الذي أعطى الإنسان هذه الأشياء، نستحق العذاب الشديد والعقاب الأليم، كما يتواجد في كتاب الله الباقي إلى يوم القرار: ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. فلنتساءل أنفسنا: هل عرفنا هذه النعمة حق المعرفة أم نسينا؟ هل نسينا الله ذكرنا؟ هل نسينا الله تركنا؟ ألا نتلو هذا القرآن الكريم؟ إن الله تعالى يقول: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. إن هذه الآية الكريمة، أنا أختتم بهذه. وبعد ذلك بدأوا لإلقاء الخطبة محمد الخزاعي.